مرحبا. العين بتاكل قبل التم، وهذا المثل بيطبق على وصفتي لليوم، brownie مع الجبن والتوت البري، وصفة خرافية. تعالوا نشوف مع بعض المقادير. عندي 3 بيض رح أضيف عليهم كوب من السكر مع معلقتين فانيليا وأقلبهم شوي مع بعض. بعدين أضيف عليهم 150 جرام من الزبدة المذوبة، و3/4 الكوب كاكاو، وكوب من الطحين مع معلقة صغيرة baking powder. رح أقلبهم، وهذا هو خليط ال brownie. رح صبهم بالصينية وأعمل خلطة الجبن. 100 جرام من الجبن فيلادلفيا، بيضة ومعلقتين سكر ومعلقتين طحين. رح أقلبهم وأضيف عليهم فانيليا، وبعدين بصبهم فوق خليط ال brownie بهذا الشكل، وبعمل لهم حركات هيك مدورة لحتى يعطيها كتير شكل حلو. آخر شي عندي التوت البري. أنا استخدمت التوت البري المثلج، طلعته قبل بيوم تركته بالبراد ليلة كاملة. فيكن تحطوه شوي بالميكروويف إذا ما عندكن وقت وبس. وعلى الفرن درجة حرارة 170 من فوق ومن تحت، وبالعافية على قلوبكم. كتير طعمته طيبة، لازم تجربوه وتكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. Bye.